في هاد la vidéo غادي نشوفو الفرض التجريبي بالنسبة للجذع مشترك علمي en général. هاد الفرض التجريبي كينقسم على ربعة ديال التمارين، عندنا exercice 1، 2 و 3 و 4. Exercice 1 concernant، كنطلب منكم ديروا لي واحد la définition ديال les mots suivants، par exemple algorithme، barrière. Exercice 2: donner les valeurs finales des variables suivantes après les instructions. Donc عندي A، B، C عبارة على les entiers، donc هادوك les entiers غادي exécuter دوك les instructions، في التالي تقول لي A شحال كتساوي، B شحال كتساوي، و C شحال كتساوي، و D شحال كتساوي. التمرين الثالث كنطلب منك انك تكتب لي واحد l'algorithme ديال créer un algorithme qui demande à l'utilisateur entrer deux notes N1 و N2 و calculer la moyenne ديالهم، N1 زائد N2 تقسم على جوج، وفي التالي تافيشي لي la moyenne. في exercice الرابع، créer un algorithme qui demande à l'utilisateur d'entrer son l'âge الاولى، si l'âge est inférieur à 18 تافيشي له بلي راك نتايا mineur، si l'âge entre 18 و 60 غتقولو بلي adulte، زعما راك بالغ، وفوق الا كان فوق ديال 60 غتقولو راك senior. Donc هادشي اللي غادي يكون في هاد l'exercice. شوفو، نبداو نجاوبو تمرين بتمرين. التمرين الاول كيقول donner les définitions suivantes un algorithme، شنو هو le variant. Donc نبديو نصحو. Donc l'algorithme شنو هو؟ هو une suite d'instructions اللي هما كنقصدو بهم étapes exécutées dans l'ordre agissant sur واحد les données des données afin de résoudre un problème. Donc, هذا هو التعريف ديال l'algorithme، هو une suite instructions étapes exécutées dans l'ordre agissant sur les données afin de résoudre واحد ال problème. دابا la variable est une zone mémoire dans laquelle on peut se stocker ou la mémoriser de façon temporelle une valeur. Donc هذا هو التعريف. Donc التعريف ديال l'algorithme قلنا هو une suite d'instructions، والتعريف ديال ال variable est une zone mémoire dans lequel on peut mémoriser de façon temporaire une valeur. دابا هنايا في هاد التمرين غادي يكون كل classe يكون عندها la définition من ال PDF اللي عندنا، كل قسم يكون عنده تعريف خاص به. دابا نشوفو التصحيح ديال التمرين الثاني. Donc التمرين الثاني شنو كيقول؟ Donner les valeurs finales des variables suivantes après les instructions و A، B، C، D عبارة على les entiers. Donc هنايا عندي A affecté لها 5، B ما عنديش في هاد l'instruction، C ما عنديش، و D ما عنديش. C غادي نعطيها 8، 8 غادي نديرو 8 هنا. D ما عنديش، B ما عنديش، وهنا عندي 5. D كتساوي la valeur اللي كاينه في A مضروبه la valeur اللي كاينه في A زائد 3 في la valeur اللي كاينه في C. Donc هنايا B D، donc غادي نديرو اللي هي تساوي 5 زائد 3 في 8 اللي هي 24، 24 زائد 5 تعطينا 29. Donc هنا عندي 8، نحيدو هادي، وهنا عندي 5. B شنو هي؟ هي 5 في C ناقص 10 في D. Donc 5 في C هي هادي، donc 80، 5 هي 40، نقصو منها 10 من D اللي هي 290، 290 نقصوها من 40، donc تعطينا ناقص 250، ناقص 250. هنا عندي 8 وهنا عندي 29 وهنا عندي 5. A كتساوي 1 مضروب في C اللي هو C نفسه، donc نديرو 8 ناقص 25، 250، 8 وعندي 25. B كتساوي ناقص 1 A، donc هنايا A نديرو له ناقص 8، وهنا تبقى لنا 8، 8 وهنا 29. C كتساوي A زائد 1، donc A هي 8، donc هي 8 زائد 1 اللي هي غادي نخليو هنا 29 ناقص 8 وهنا 8. Donc les valeurs finales هما هادو، عندي هنا 8، moins 8، 9، 29. هادو التصحيح ديال التمرين الثاني. Donc نشوفو التمرين الثالث. التمرين الثالث كيقول: créer l'algorithme qui demande à l'utilisateur d'entrer deux notes N1 و N2، calculer la moyenne ديال هاد les notes N1 زائد N2 مقسوم على 2، afficher la moyenne. Donc اول حاجه كنعطيو le nom. فهاد l'algorithme غادي نسميوه la moyenne ديال deux notes، moyenne de deux notes. نحتاجو comme variable N1، N2، ونحتاجو la moyenne ديالهم حتى هو moyenne moy. هادو يكونو عبارة على réel. Donc نديرو def écrire، نقولو entrez N1، lire N1. موراها عاوتاني نقولو écrire entrez N2، lire N2. Donc la moyenne moy غادي نحسبوه هنايا اللي كيساوي N1 زائد N2 ونقسمو على 2. واخر étape في هاد التمرين هي غادي نحاول نكتبو résultat اللي هو la moyenne et moy، ونديرو fin ديال ال programme. وكنكونو سالينا التمرين الثالث، يبقى لنا التمرين الرابع. دابا نصحو التمرين الرابع. التمرين الرابع كيقول: créer un algorithme qui demande à l'utilisateur d'entrer son âge. Si l'âge est inférieur à 18 ans, afficher mineur. Si l'âge est entre 18 ans et 60 ans, afficher adulte. Si l'âge est supérieur de 60 ans, afficher senior. دابا l'objectif من هاد التمرين هو ان l'utilisateur يدخل العمر ديالو ونقولو اش من catégorie راك انت من هاد الثلاثه. Donc الا بغينا نديرو واحد ال schéma descriptif، donc هو يدخل واحد X ans مثلا، واحد l'âge، ونبدا نتيستيو. عندنا trois ديال les tranches. عندنا الا كان l'âge قل من 18، بين 60 و أكثر من 60. Donc هنا غادي يكون إذا كان قل من 18 نكتبولو mineur، كان بين 18 و 60 غنكتبولو adulte، كان فوق 60 غنكتبولو senior. Donc هنا ما بين 0 حتى لهنا وهنا فوق، و l'âge كيمشي من 0 حتى لهنايا. Donc نديرو التصحيح. اول حاجه كنكتبو هي algorithme، وندير هنا vérifier l'âge. Les variables اللي نحتاجهم في هاد التمرين، غادي نحتاج la variable نسميه âge. هاد l'âge عبارة على entier. Donc غادي ندير début ديال l'algorithme ديالي. اول حاجه، السؤال الاول demande l'utilisateur d'entrer son l'âge. غادي ندير هنايا écrire، نكتب له message entrez votre âge. موراها غادي نديرلو lire la variable âge. دابا selon هاد l'âge هادي غادي نحاولو نخدمو هادشي. غادي نقارنو، نديرو si l'âge inférieur à 18. Alors هنا يعني كنقصدو هاد القيمة اللي راه هنايا. شنو غادي نافيشيولو؟ Écrire vous êtes mineur. Sinon، يعني sinon هي l'âge راه supérieur à 18. Donc supérieur à 18 عندي جوج، يعني نديرها أكثر من 60 وصغر من 60. Donc أول حاجة ندير هنايا si l'âge est، نديرو هنا عاوتاني âge inférieur ou égal 60. Alors شنو كيدار هنايا؟ يعني راه حنا في l'état راه كبر او تساوي 80 وصغر او تساوي 60. غادي نكتبو له هنا le message écrire vous êtes adulte. غادي نديرو هنايا sinon راه l'âge كبر من 60. Donc هنا نكتبو automatiquement écrire vous êtes senior. غادي نديرو fin si هنايا ديال هادي، ونديرو fin si ديال هادي اللي هنايا، ونديرو fin ديال ال programme ديالنا اللي هو هذا. وكنكونو صحينا التمارين 4 بهم ندير هاد فرد provisoire. Et bon courage.